ايه اهلا وسهلا مرحبا، ربي يحفظكم ان شاء الله. سامحونا راه عندنا شوية حساسية تاع قبره وتاع دخان وتاع قعدنا الاخرين من العباد الشينه ثاني عندنا حساسية منهم، وماذا بينا ان شاء الله يجونا غير العباد الزيناء وتعليقات الشينه ثاني عندنا حساسية. مرحبا بالناس الخير. صح السي عمار هاو ديما صفر، اصبر اصبر، 07 07 73 63 99 09. جماعة عليكم عيطونا صباح وقلتوا لنا ال numéro على هذه، انا طلعنا الرقم هذا عيط. خلاص هاي كمل كمل خلي تزوج به هذا. لا مريض. ايه فيه raccord هذا تاع هنا، هنروح نوريكم. وال douze huit راه مازالت douze huit 2013، لا كروحوا ليه ما تقلقوش. في الفيديو هذا عيطوا للسيد عنده douze huit، على الاخرين عيطوا له كاع ال matériel. عندنا هذه تاع السيد عيطوا له عليها فيها. شوف راني صباح درتو هنا، تشوفي هذه هنايا، هذه هكذا هنايا تفتح الباب توشه هنا الباب هذا مك اصلة النبي. موتور باطا suspension بال garantie. هاي لونها grenat، فيها ثاني هذه الانتيو هنا. قال لكم مولاها طالب فيها 105 ملايين وعطاو له 90 92 95. قال لكم هذيك تاع وهذه تاع عمار كسوفي ما تقلقوش ذاك نديروه. من فيها نقايرات تاع فروه راه مين باينين، فيها série تاع رواد moteur amortisseur ات الطاسوات كلش الله يبارك. قال لك معاود لها كاع اللي صغير. هاي قال لك الميكانيك خيرات ربي. الصالو ثاني تاعها زين، اللون تاعها في ال grenat grenat نقعد بال garantie. ولا شو يقولوا ذوك اللي قال لك grenat ذاك لي ويه الداخل هنا ضرب l'accident ما كانش بال garantie. الموتور ال un quatre المخير، قارعة الغاز 2020، électricité كاع منظمة، تمشي هايلة. اروح هاك عمار، اروح هاك حبيبي. هذه راهي عندنا هنا في عين وسارة ولا جلفه، عيطونا عليه ربي يحفظكم ان شاء الله. والعشوه اللي يحتاجنا هنا يلقانا في القهوة هذه تاع l'agence. ها l'agence صح. ال douze huit هاي وين؟ اروح هاك شوف حبيبي، هاي douze huit 2013 ماشية 290,000، 290 تقريبا 300,000، 290 290 وقيله. اي راني درت صباح، راني درت لها فيديو كبير. هذه 125 اللي مهتم بالامر يجيني براد يمشي. صح كاين هذه تاع عمار كوسوفي راها dix-sept فيها زوج les ailes قال لكم راكبين محطوطين. هاي 0 0696 0696 82 82 72 72 14 14. وراه الاخضر قاعد كان نعت لكم الاخضر وراه، ها هو السي الاخضر قاعد شفتوا راه كي راه بالعمامه راجل الزين ياه. ها هو انا قال لكم ولو قال لكم والله قور قور. هاي ربي يحفظكم ان شاء الله والسلام عليكم.